خوتي المغاربه، السلام عليكم. انا متاكد ان بسبب هذا الفيديو بزاف ديال الناس غادي يتهموني وغادي يقولوا عليا لا انت بعتي الماتش، لا انت زلايجي، لا انت درتي، لا انت فعلتي. ولكن خصكم تعرفوا اخوتي المغاربة انه انا من نهار بديت هذا ال concept واعدت راسي بانني غادي نكون دائما مع الحق ودائما غنقول الحق. لهذا اخوتي المغاربة خصكم تعرفوا انه كاين بعض الشباب وبعض القاصرين الله يهديهم استغلوا هذه المظاهرات باش يديروا الفوضى وباش يبلبلوها في البلاد. الشباب هادو هاد القاصرين اللي ما كتهمهمش لا صحة لا تعليم لا عدالة اجتماعية لا كرامه، ما كتهمهم والو، هم مجرد هرقاوه خرجوا باش يديروا الشغب وباش يديروا التخريب في البلاد. اش داروا لكم الصطافيطات باش تحرقهم؟ اش داروا لكم البنوك ديال عباد الله اللي هجمتوا عليهم؟ ها اش داروا لكم الممتلكات ديال عباد الله اللي هجمتوا عليهم وخربتوهم؟ اش داروا لكم الممتلكات العمومية اللي خربتوهم؟ يعني الاخوان، فهاد الشباب اللي كيديروا هاد الاعمال ديال التخريبيه والشغب هم مجرد هرقاوه، ما كتهمهمش لا صحة لا تعليم لا والو. هادو هرقاوه اخوتي المغاربة وخصهم يتعاقبوا على هاد الاعمال اللي داروا. هاد الناس هادو اخوتي المغاربة كما قلت لكم بغاو يشوهوا الصورة ديال جيل زيد، جيل زيد المغربي اللي جيل واعي، جيل مثقف، جيل خرج باش يدير مظاهرات سلمية كيطالبوا بتحسين الصحة والتعليم وبالكرامه وبالعداله الاجتماعية. هادو هرقاوه خرجوا باش يخيبوا باش يخسروا الصورة ديال جيل زيد المغربي. هذا هو الهدف ديالهم، باش يديروا الفوضى والبلباله في البلاد وباش يديروا التخريب والشغب. ما كتهمهمش لا صحة لا تعليم لا والو، هادو مجرد هرقاوه. انا خوتي المغاربة ماشي بوحدي اللي كنقول هذا الشيء، الحركة ديال جيل زيد هي بنفسها خرجت البارح وقالت بانها غير مسؤولة على هذا الشيء اللي كيديروا هاد المخربين. انا خوتي المغاربة كنت من الناس الاولين اللي خرجوا ودعاو الشباب المغربي للخروج الى المظاهرات، ولكن هاد المظاهرات بشرط خصها تكون سلمية. من حقك تخرج ودير مظاهرات وتغوت وتطالب حقك، ولكن بشرط تكون سلمية. وكنقول هاد الشباب وهاد القصيرين اللي يهديهم، راه من حقك دير المظاهرات وتغوت من اجل الحقوق ديالك، ولكن الفوضى لا، الشغب لا، التخريب لا. هادشي الاخوان راه غير كيزيد يعقد في الامور، وهذا الشيء غيدينا لشي حوايج اللي ما بغيناش توقع كاملين، وهذا الشيء غادي يسبب في شي حوايج لا تحمد عقباه. لهذا خليونا الاخوان نخرجوا في مظاهرات سلمية تكون نقية، ما فيها تخريب، ما فيها فوضى، ما فيها والو. والحمد لله راه غير البارح وزارة الداخلية خرجت واحد البلاغ اللي كتامر فيه السلطات باش ما يعتقلوش الناس وباش ما يديروش القمع على عباد الله، يخليو الناس يديروا مظاهرات سلمية. لهذا الاخوان خليوها تكون مظاهرات سلمية حتى الرسالة توصل ان شاء الله وتحقق المطالب ديالنا. هذا ما كان اخوتي المغاربة، السلام عليكم.